انا واقف بيها، يعني واقف عليها السالفه، وجاي نحمل بالاغراض مال الموكب حتى نهيئ الموكب يطلع. فمنطقه تطبق السياره، هذا اللي يجيب له طحينات، هذا اللي يجيب له كيس تمن، هذا اللي يجيب له راس غنم تكرمون، وعلى هاي والذبايح والمدري شلون. عندنا علويه فقيرة من ذرية محمد، بالله الكريم، فقيرة جدا، واقفة على صفحة والناس تطبق وتحط وهي واقفة على صفحه. من خلصنا نريد نسد البيبان، اجتنا جابت بيدها كيس صغير. من راحت العلوية فتحناه، طلع بيه شاي شواي هيك. الله شاهد، هذا اللي قادرة تجيبه للحسين. فانا تخيلت الليلة القبلها شلون كانت تحكي ويا الحسين وتهيئ بهذا الموضوع، فتقول له: وداعت ماي وجه الراح لك فدوه، وداعت ماي وجه الراح لك فدوه، وحق شوق اللي يجرني وحيرة الكروه. اهوم انذر لك ويبغز بصدر العوز واتطبق عذر واستحي من الشكوى. جبت عمري لقمت الزايد من الناس، منخم كيسي على الخبزات ما يقوى. ذبيتها ورخصت على البيبان، بس بتكم ومدت جف مو حلوة. هجم حسين، ذبيتها ورخصت على البيبان، بس بتكم ومدت جفي مو حلوة. ابو علي وجا موسم جروحك ترجع من الشام، وجا خطارك ويا بلوة البلوة. فتحت صندوقك وطلع رباعي قلال يسون مال طبخة شاي بالقوة. شهدتوا يا الذبايح. فتح صندوقك وطلع رباع شواي يشرن مال طبخة شاي بالقوة. شحطوا يا الذبايح، باكر من تروح المواكب ومن نبيع الشيلة ما تسوى. بقى باكر، بقى باكر وتفرغ خاف الولاية وظلت فعب ذيك وتنفتح هاي. شجيك بيا وجه قدام اللي يحطون تعب عيالهم من تجي المشاية. وجهي وجهي تقول له قدامك، وجهي وجهي تقول له وجهي بلون شا قلت العبي لو سود. يمك وجهي اسود غالب الراية، يل داخل بشيبات الزلف نصاف، شيبة العوزنه وشيبة من القراية.